نعم. السلام عليكم حجي، من وين حضرتك انت؟ الاسمر. شنو المطلوب يعني؟ انت هسه مستغرب يعني شلون حصلت رقمك، صحيح؟ نعم. طلعت رقمك و IP جهازك وعنوانك وصورك. التقفيص الجاي تقفصوه على الناس وجاي تستغلوه كله راح تدفع ثمنه، واعلمك شلون تنصب على العالم. وهاي سوالفكم مال فوركس والتجارة الالكترونية وهالسوالف، وموقعك تم تحديده وكل صورك الشخصية واسمك الرباعي صار يمي، وراح ادفعك ثمن كل شخص ما له لا حول ولا قوة نصبت عليه، وما لعوفك كذب. انت هسه الله وقعك ويا شخص راح يندمك باللحظة اللي فكرت بيها تاذي العالم. اي ادري، مقفص عليك انا مثلا هسه؟ انت ما مقفص عليه، بس مقفص على العالم ما لها لا حول ولا قوه، وكل ظنك هالشي راح يمر وماكو انسان يوفق عند حدك، بس انت غلطان. ما تستحي على روحك؟ عمرك فوق ال 40 سنة تستغل بالناس الفقراء، وحساباتك الوهمية كلها تم اختراقها، الفيسبوك باسم عمار السعدي والانستا باسم ابو دعاء الزبيدي، وانت حاليا جاي تحكي وياي من محافظة النجف، ونوع جهازك Galaxy A 50، وارقامك الاثنين الكرك والعراق هنا، وجهازك ايضا تم اختراقه، وسكنك الحالي والمحله والدار والزقاق يمي حاليا. وما احب اطيل عليك بالكلام، الافعال هي اللي راح تسولف.